مرض السكر أثر عليا فيها في الرجل ديالي، الرجلين ديالي. أما باقي الأعضاء كلهم سليمة الحمد لله، خصني ما كاين حتى مشكل. المغاربة كلهم دعاو معاك بالشفاء، وكلهم اللي شافوا أنه دخلتي للسبيطار كلهم تأثروا بالخبر. شنو الرسالة اللي تقدر توجه لهم؟ واش نقول لك، مهما حاولت نشكرهم أو نعبر عن الشكر ديالي للناس اللي مساكن بقيت فيهم، وكلهم تأثروا باللي شافوني في الحالة اللي أنا فيها في الكلينيك. كنقول لهم ما قدرتش نعبر لكم على شكري لكم وعلى اهتمامكم وعلى حبكم ليا، وهذا الحب ديالكم هو اللي كيزاد زاد صحيا بالنسبة ليا، زاد ليا الصحة ديالي الحمد لله.